عارف انت ليه محدش بيحترمك ولا بيعمل لك حساب؟ عشان انت متاح لاي حد واي حد يقدر يدوس عليك، وانت كل اللي عليك تقول حاضر ونعم. وطبعا انت فاكر انك كده كيوت وطيب وبتضحي واللي قدامك ده هيحبك والكلام ده. لكن في الحقيقة هو مش بيشوفك كده، هو بيشوفك عبد حرفيا عنده. كل الناس بتعتمدك كده. فلازم انت تقضي على الراجل اللطيف اللي جواك قبل ما هو يخلص على هيبتك ورجولتك. لان الراجل العالم ما بيرحموش لو كان ضعيف. المشكلة الأكبر إنك أنت تقول حاضر ونعم بشكل متكرر أو في أوقات مش مناسبة، وأنت فاكرها قوة والكلام ده. صدقني هما مش بيشوفوا الكلام ده كده. أنت الوحيد اللي بتشوف الحاجات دي. حتى الشخص الطيب لما يشوفك بتقول له حاضر ونعم هيستغلك أكتر. هيبقى عارف إنك متاح له على طول، هيبقى عارف إن قيمتك قليلة، في أقرب وقت حرفيا هيقلبك. ما تخليش حد يعتمد عليك. لو أنت عايز تعمل خير، ربنا موجود. عايز تفيد حد عادي فيده مرة، او حد بيفيدك انت تفيده تمام. انما انت تفيده او تعمل له مصلحة عمال على بطال وتقول له حاضر ونعم والكلام ده، صدقني هو بيبقى شايفك عبد. مهما كان صاحبك، مهما كان الحد ده قريبك، ايا كان. انا بكلمك على رجاله زيك، لانك انت لو بتعمل كده مع بنت فده حوار تاني خالص. المشكله ان الراجل اللي بيحاول يرضي الكل او يرضي شخص معين، او انا مش هقولك دي اسمها ايه، او مثلا الشخص اللي بيحط مثلا اهداف غيره على اهدافه، بيضيع وقته في ان هو يعمل حاجه لحد ايا كان ايه هي الخدمه. لو الشخص ده فعلا فادك قبل كده وانت بتردها له ماشي، بيعمل لك مصلحه فانت بتردها له ماشي، يا عم بتعملها له هو طلب منك طلب لاول مره فانت بتعمله له ماشي، كل ده انا هعديهولك. انما بشكل متكرر وهو بيشكر فيك، وطبعا انت فاكر ان هو بيحترمك، انما والله العظيم هو ولا بيحترمك ولا حاجه. انا ما بقولكش ما تكونش لطيف، ما تساعدش حد، لكن ما تخسرش مبادئك. الراجل اللي بيعمل حاجات لغيره، انت فين حياتك يا اسطى؟ هل انت معاك مليارات بتشغل نفسها، خلصت كل حاجه في حياتك، فالوقت ده بتتفضل بيه على غيرك؟ طب بتتفضل بيه على مين بقى؟ على حد يستاهل المساعدة؟ حد فعلا محتاج المساعدة؟ يعني معاك مثلا فلوس هتديها لحد، هتديها لحد فقير؟ ولا رايح تعزم واحد بعينه عشان يرضى عنك؟ او واحد بيستغلك وكل شوية ياخد منك فلوس سلف وما بيكلمكش غير في الفلوس؟ اصل انا بكلمك في حاجات انا بشوفها قدام عينيا. لو انت فاكر ان اللي بتعمل معاك كده بيحترمك فصباح الفل. والمشكله كمان ان هو اللي بيزعل في الاخر، يعني هتلاقيه في اقرب وقت نطرك. عادي هو ممكن يشكر فيك قدام الناس، ممكن مثلا يقول ده جامد، وانت طبعا زي الضغوف فرحان بالكلام، وهو بياخد منك مصالح. طب ليه يا حبيب قلبي؟ عادي انت بتستفاد منه وبتفيده ماشي، انما يطلب منك فلوس وفي المقابل هو بيشكر فيك؟ انا مش عارف اقول لك ايه بصراحه. وقتك ده انت اولى بيه يا اسطى. انت لو فعلا مستني كلمه حلوه من حد فانت محتاج تراجع نفسك. لو انت فدت حد والحد ده قال لك انا استفدت منك ماشي، في الحاله دي تفرح، انما غير كده لا. المشكله ان العالم واضح والواقع بسيط جدا. لو انت شخص الناس كلها بتحبه، دي حاجه تقلقك. انا بالنسبه لي افضل ان محدش يحبني احسن ما كل الناس تحبني. دي مصيبة، دي حاجة مش حلوة، لان حرفيا بتخليك حد سهل. ويا مصيبتي لو انت فرحان بالكلام ده، لان انت حرفيا اي حد يقدر يشكر فيك قدام الناس او من ورا ظهرك، او يقولك انت اخويا انت حبيبي. ده حرفيا اسهل حد ممكن ياخد منك اللي هو عايزه بدون مبالغة. انت لعبة في ايديه، انت ليه تعمل كده في نفسك؟ هو ماشي يشكر فيك زي ما قلت لك ماشي، في حدود الطبيعي، اكتر من الطبيعي في حاجة غلط اعرف ان هو بيرمي على حاجة قدام. اوعى تكون فاكر انك لما تكون طيب زيادة عن اللزوم وتكون فاضل حد والكلام ده وتخدمه بسرعة على امل ان هو بيشكر فيك زي ما قلت لك او ايا كان، كده هو هيشوفك طيب وبتعمل خير. لا يا اسطى، هو بيشوفك مغفل. حرفيا انا ما اقدرش اقول لك اكتر من كده. ده حرفيا ضعف متنكر في صيغة خير. انا ما بقولكش ما تعملش خير، ما تبقاش كويس، ما تساعدش حد، انا ما بقولكش كده، اعمل ده بس في حدود الطبيعي، ما تعملوش بشكل اوفر. انت لو حسيت ان اللي قدامك ده واخد عليك في الطلبات، اقف كده واسأل نفسك هل ده بيقدم لي نفس الخدمة؟ اصل بص، الموضوع كله قايم على المصلحة، وصحابي وكل الناس عارفة الكلام ده. انت بتفيدني فانا بفيدك، مفيش اي مشكله. محدش بيعمل حاجه لله والوطن، واللي بيعمل دي بتبقى مره. يعني انت مثلا هتروح مثلا تساعد حد ماديا كل شويه خير يعني،
بسيطة، روح اعمل الخير ده مع ناس تستاهل، ناس ماديا محتاجة. لكن المشكلة اللي قدامك ده بيعمل ايه؟ بيلعب على حتة ايه؟ الاقربون اولى بالمعروف. تلاقي واحد قريبك، واحد صاحبك يقول لك سلفني مش عارف، ويلعب عليك من الحتة دي الاقربون. وفعلا ده حقيقة، بس في الحالة دي لو هو محتاج بجد، مش هو بيستغلك. لان انت لو ما بتحترمش نفسك فمحدش هيجي يحترمك يا اسطى. ما تستناش ان اللي قدامك يحترمك، انت نفسك ضعيف. انت انك تقدم مساعدة بشكل غير طبيعي، لان والله العظيم بشوف ناس على ارض الواقع غريبة بيفرح من اقل كلمة. ماشي افرح وانبسط واتنشن ودوبامين حلو وكل حاجة، انا ما بقولكش ما تعملش كده. انا لما حد بيعمل لي كومنت عايش او انا استفدت منك انا بفرح. لكن المشكلة لو انا اعتمدت الكومنت ده بناء على اللي انا بقدمه، لو انا مثلا هتقدم لي كلمة حلوة او كومنت فانا هفضل استمر فصباح الفل، لا انا كده كده بالكومنت ده من غير الكومنت هقدم نفس الكلام. لو العكس، لو اللي قدامي ده بينتقدني مش هبطل، عادي جدا هقدم اللي انا عايزه. انا ممكن اغير جلدي، اغير يعني محتوايا ده بمزاج انا، مش عشان حد انتقدني. ولو انا مش عايز اغير محتواه مش هغيره عشان انا عايز كده، لكن مش عشان حد قال لي كلمة حلوة فانا هستمر في الموضوع ده. لا عادي، انا حابب ان انا اسجل فيديو دلوقتي انزله هنزله، مش حابب مش هنزل. انا بسجل فيديوهات كتيرة وبمسحها بالمناسبة، ما بحبش انزلها مزاجي، مع ان انا هاخد عليها كلام حلو كتير عادي. الفكرة في ايه؟ ان انا معود نفسي ما اخدش كلام حلو من حد. الكلام الحلو ده يبقى جزء جانبي مفيش اي مشكلة، انما هتاخده على طول هتلاقي اللي قدامك ما بيحترمكش. في مثل كده احنا قلنا ايه؟ تكبر عليك الصغير عليك، مش عايز اقوله. فكرته ايه؟ انك انت اللي عملت له قيمة من بدري، انت اللي حرفيا خليته ياخد عليك، انت اللي عودت نفسك على انك تاخد كلام حلو منه. لا يا حبيب قلبي، يشكر فيك تسلم حبيب قلبي، عادي. عايز ترد له الشكر ده لو هو فعلا فادك مفيش مشكلة، عايز ترد له الشكر بما انه هو شكرك مفيش اي مشكلة، كل ده طبيعي. انما ما تعملش انت حاجة او تخلي اللي قدامك يديك حاجة بشكل غير طبيعي. اللي قدامك ده لما تلاقيه بيشكر فيك بيقول ده جامد، بالذات لو بيتكلم عليك حلو كتير، اعرف ان في حاجة غلط. مفيش حد بيعمل كده الا لو الوطن. انا عارف ان الكلام ده صعب، وعارف ان هو هيضايق وناس كتير هتاخده على نفسها، بس في الحقيقة محدش بيشكر في حد لله والوطن، بيكون ليه سبب. سواء انت شكرت فيه قبل كده، مستني منك حاجة والكلام ده. واللي اكد لك كده لو شكر فيك اكتر من مرة، انما لو مرة او مرتين على مدى بعيد، مرة كل شهرين، هنا ممكن تمشي وممكن يبقى شكر مصداقي عادي. انما اكتر من مرة افهم ان في حاجة غلط. خلي بالك، انا مش بقول لك خليك قاسي واي حد يشكر فيك يعني ده حاجة وحشة قول له انت عايز مني مصلحتي، مش كده. لكن على الاقل ما تبقاش لعبة في ايد اللي قدامك، ما تخلوش هو اللي يتحكم فيك بناء على الكلام الحلو. انا بقعد مع ناس صحابي والله على ارض الواقع باخد كلام حلو وببقى عارف اللي بيقول لي الكلام ده قايله ليه، انا عارف هو قدامها هيعوز ايه، فما بفرحش بيه. فحاول تفهم الدوافع النفسية للشخص اللي قدامك عشان ما تنخدعش في الحاجة دي. وطبعا تبقى عارف امتى تقول لأ وامتى وامتى تيجي على نفسك وامتى ما تجيش. اصل هقولك على حاجة، لو انت شخص جيت دلوقتي استلفت مني فلوس مرة ومرتين وتالتة، جيت انا قلت لك معكش مثلا 1000 جنيه سلف وانت مش معاك، هنا انت ممكن تيجي على نفسك عادي. انا شخص استاهل، انا ساعدتك قبل كده، انما انا واحد بستغلك ما ساعدتكش قبل كده، لا ما تجيش على نفسك. وعموما لما تعمل كده هتكتشف ان محدش بيجي على نفسه عشان حد، فهمت؟ فحاول يا اسطى ما تبقاش طيب. الطيبه دي العالم ما بتحترمهاش، الانثى ما بتحترمهاش، الذكور عموما اللطيفه والحاجات دي مش حاجه حلوه، ودي هبقى اعمل عليها فيديو. الذكور الضعيفه ليه العالم ما بيحترمهاش؟ لان دي حوار تاني لوحده. وطبعا لما تقول لا او يكون رايك في حاجه مثلا ملوش علاقه بحد، ما تقدمش تفسيرات، ما تبررش، ما تعملش اي حاجه. ما تخليش اللي قدامك ياخدك لحته ايه ان انت تبرر له وتفسر له انا عملت كده عشان كذا، انا مش عايز كده، اصلا انا ما معيش فلوس تانية. يا عم انا معيش فلوس، الفلوس اللي معايا على قد والله، الفلوس اللي معايا دي شايلها المصلحه قدام. طب يا عم مش عارف، معلش والله لو معايا هديلك، ما تبررش، ده حقك انت يا اسطى. انما انت لو اديته فرصه انك تشرح له تبرر له تقول له ايه اللي حصل، صدقني هنا هياخد منك اللي هو عايزه برضه. فانت ما تبقاش ضحيه لحد، حياتك وانت حر فيها يا اسطى. وخليك فاكر ان القوه الحقيقيه والرجوله الحقيقيه انك انت تكون متوازن. يعني خليك محترم بس خلي عندك مبدأ،
خليك محترم بس ما تخليش حد يجي عليك. لو لقيت حد قليل الادب شيل الاحترام ده على جنب وشغل قلة الادب. مثلا انك تساعد حد مفيش اي مشكلة، ساعده عادي، بس ده ما يكونش على حساب نفسك. المساعدة دي تكون مرة، لو الشخص ده بيردها لك ردها له تاني، ردها له تالت، عادي جدا مفيش اي مشكلة. انما شخص انت عارف ان هو ما بيفيدكش، وعلى امل معلش يعني في الكلمة عمال تفيده وعمال تديله فلوس وتساعده بدون اي مقابل، انت اللي بتزعل. وعادي على فكرة ان انت تكون لطيف، انا لطيف فشخ على فكرة، ودي قلتها في اكتر من فيديو، مش عارف الفيديوهات دي نزلت ولا انا مسحتها اصلا. المهم انك انت عادي جدا تكون لطيف، تخلي اللي قدامك يحبك يحترمك، تكون عندك ذوق كده، لكن ما تكونش مطيع. مش معنى ان انت عندك ذوق تخلي اللي قدامك يتحكم فيك، يديك مثلا رأي حلو فتستند شخصيتك منه، ما تاخدش رأيك منه. هو انت ممكن تاخد رأيه في حاجة مثلا معينة لو هو بيفهم فيها، لو هو كوتش في جيم، ايه رأيك في العضلة دي مثلا، هل كده تمام ولا في عيب؟ ايه رأيك في التمرين ده؟ اقترح لي نظام غذائي. ايه رأيك مثلا في الشوفان؟ ايه رأيك في الواي بروتين؟ ايا كان مفيش اي مشكلة، لكن ما تعتمدش على اي حد عمال على بطال. الاعتماد ده يبقى جزئي. وطبعا لو يفضل ان انت يبقى عندك كوتش تحاول تشترك معاه عشان تبقى بتديله فلوس، ده هيكون افضل. لو الحد ده بيفيدك تكون انت بتفيده على الاقل، عشان ما يبقاش ليه جميل عليك. يعني يا بتديله فلوس، بتديله معلومه بتفيده، المهم ان انت بتردها له. ولاحظ ان انا بقول لك تديله، ده الافضل ليك. انا مش ضد ان انت تاخد حاجه من حد او تدي، انا بشجع على كده على فكره، لكن يكون رايح جاي. لو انت بتديله او هو بيديلك بس ما تاخدش حاجه، ما تاخدش حاجه من حد انت مش هتديله مقابل عشانها، وما تديش حد حاجه انت مش هتاخد مقابلها. من الاخر اي حد هيديك حاجه اعرف لو من غير مقابل اعرف ان انت هتدفع الضريبه بعدين، وما تسالنيش ليه. خليك في التوازن، وطبعا تكون كريم من غير ما تفقد السيطره على حياتك، من غير ما تيجي على نفسك. حتى لو اللي قدامك ده قدم لك مساعده وجي طلب منك حاجه فوق قدرتك بشكل غير طبيعي، لو حاجه بسيطه وحاسس انك انت مثلا هو محتاج فلوس بسيطه مثلا، استلفها له عادي، هو كان جدع معاك. انما طلب منك مبلغ او طلب غريب، لا طبعا. مش معنى انه عمل معاك جميله 2 3 تعمل كده. انا مش عايز اقول لك ان في كتير بيعملوا كده عن عمد، عشان لما يجي يطلب منك طلبات كبيره بيمهد لحاجه قدام. عشان كده بقول لك ادي وخد، ادي وخد، لا تاخد انت بس ولا تدي انت بس، وفي حدود الطبيعي، زي ما بتدي زي ما تاخد، في التوازن. ما يكونش بيسلفك مثلا بال 500 جنيه، تمام، وتيجي انت تسلفه بال20,000، ده مش منطق. وعموما لو انت بتدور على الاحترام، فالاحترام هيبان لما الناس تعرف ان كرامتك مش للبيع، حدودك ما فيهاش تفاوض نهائي، شخصيتك مش بتنزل عشان تراضي غيرك. ما تخليش اللي قدامك يقل منك يا عم انا مش هرد عليه احسن يزعل. اسحقه، ما تستناش. يعني من الاخر كده الحياة عبارة عن معركة، يا انت المحارب يا انت الشخص للأسف التابع اللي بيمشي ورا المحارب. لو انت عايز الناس تحترمك لازم تكون انت المحارب. ما تخليش حد يقل منك، ما تخليش حد يتفاوض معاك على حاجة بتاعتك. رأيك وانت حر فيه، ما تبررش، ما تفسرش، ما تقولش انا عملت كده عشان كذا. لو اللي قدامك ده شخص بيفهم وحابب تعرفه حاجة معينة، والله ده انا عملت كده عشان كذا، وتستشيره، ماشي، وخد بالك دي تكون مرة، انما مش على طول. ومش اي حد تعمل معاه كده، ولما اللي قدامك يعمل معاك كده اعرف ان هو ضعيف. خليك فاكر الناس بتحترم اللي بيحط شروطه، هو اللي بيمشي كلامه على الواقع، ايا كان الحد مين اللي هيمشي عليه كلامه. انما انت لو متعود تدي من غير مقابل، متعود ترضي اللي قدامك، تطبل له، اي لو ليك مصلحة وفي حاجة ده حوار تاني، ده مكر وخداع وتلاعب، وده ليه قصة تانية. انما اللي انا اقصده ان انت بترضي اللي قدامك على حساب نفسك. هما اتنين بس اللي تعمل معاهم كده، ابوك وامك، ما اقدرش اقول لك اكتر من كده. وربنا طبعا، ده مش كائن حي، ده اللي خلقك. طبعا في الصلاة، في ان انت تعمل خير كده. وخلي بالك انا ذكرت لك الخير، ان انت عايز تعمل خير، عايز تساعد حد، ساعد اللي محتاج، عشان ده فعلا يتحسب خير ولربنا. انما انت لو بتساعد حد بعينه، والحد ده انت عارف ان هو بيستغلك، فده مش خير يا اسطى. انت ممكن يبقى عند ربنا خير، لكن في الواقع انت هتتسحق. حرفيا هو مش هيسمع عليك، حرفيا هو مش شايفك راجل. فخد الخطوة من دلوقتي، وحاول ما تخليش اللي قدامك يستغلك. خليك فاكر المحارب بيدافع عن حدوده، مبادئه، افكاره،
بعدم تبريره، بعدم ان محدش يقل منه، بان محدش يستغله، محدش يضيع وقته. فهمت؟ اتمنى الكلام يكون واضح، لان والله العظيم انا بشوف العجب في الشارع، وبشوف الكلام دوت بيحصل في حاجات غريبة. حاول على قد ما تقدر ما تخليش اللي قدامك يستغلك. لو هو بيفيدك فيده، مفيش اي مشكلة. هو بيستغلك من حاجة وانت بتستغله من حاجة، وانتوا الاتنين عارفين ده، مفيش اي مشكلة. انما هو بيستغلك بدون مقابل او مقابل بسيط، راجع نفسك. عشان هو هنا مش شايفك راجل. في الحالة دي العالم مش هيرحمك. المشكلة مش هتبقى هو فيه بس، المشكلة هيجي واحد غيره هيعمل ده. فلو انت ما حطيتش حدود لده، غيره هياخد عليك. غيره، المشكلة ان الحاجات دي لها علامات. لو حد تاني جه يتعامل معاك هيستغلك. الشخص ده كده كده فترة وهيقلبك. فعشان كده انا بقول لك خليك ايه، احنا كلنا فترات عموما في حياة بعض. فخلي زي ما انت بتاخد ادي، عشان الشخص ده لما يجي يمشي ما يعايركش. فهمت؟